السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان كيراكم دايرين هانيين. المهم كنا وقفنا في لا سيري 3 في لا ميكانيك كوانتيك. كنا وقفنا في ليكزيرسيس 2. دابا جينا نكملو على هاد لا سيري، يعني ليكزيرسيس 2 و ليكزيرسيس 3 ان شاء الله نحاولو نساليوه. ليكزيرسيس 2 يعني ماشي شي حاجه، يعني هو يعني واحد لوكا من ليكزيرسيس 2. يعني غير في الاول خدمنا بالانرجي ديال البارتيكل نيجاتيف، خدمنا في ليطالي يعني بالنسبه للبارتيكل، مي هنايا غادي نخدمو في ليطاليبر ديال البارتيكل منين تكون عندي الانرجي بوزيتيف. دابا اسمو قلنا عندي سيريا 3 سيري 3 ميكانيك ميكانيك كوانتيك. ميكانيك كوانتيك قلنا ليكزيرسيس 3. ليكزيرسيس 3 غادي نحاولو ناخدو ميم شيما ديال ليكزيرسيس 1. عندي فوالا هذا هو لاكس دي زيكس، هذا هو لاكس دي زيكس، وهذا لاكس دي بوتونسييل، هذا في دو اكس. عندي هنايا كانت عندي موا ا سير 2 وهنا ا سير 2، يعني سيتادير هادي راها موال لانفيني، هاد البارتيكل راها جايه موال لانفيني، غادي تمشي لي لبليس لانفيني. معنديش حل واحد اخر. هنا عندي البوتونسييل ديالي اللي خدام بها هي هادي، هي البوتونسييل ديالي، منها غادي تمشي للزيرو ومنها تمشي للزيرو، يعني موا ا سير 2 حتى ل ا سير 2، يعني غادي نخدمو في نفس السيستم اللي خدمنا فيه في ليكزيرسيس 2. هنايا عندي موا في زيرو. هنا يعني راني في لوكا اتراكتيف، يعني هادي نقدروا نشيروا ليها. هنايا عندي او ديال البارتيكل اللي راها جايه غادي ديبلاصا لي باراليلمون à l'axe OX avec une énergie positive. دونك هادي كنسميوها ليطا ليبر. راني في لوكا ليبر. عندي لينيرجي قلنا جايه هاد ديال البارتيكل بوزيتيف، يعني الا بغينا نديرو بارانالوجي بالنسبه ليطا ديفيزيون ولا الفينومين دو ديفيزيون غادي نسميهم ميم ريزونمون. يعني مثلا في واحد ليكسبيريونس دو ديفيزيون، يعني واحد البوتونسييل اتراكتيف في زيرو موان في زيرو، عندها واحد بورتي ا، البورتي ا يعني لو شومان اللي تقطعو هي واحد لا ديستونس ا، يعني ميم ريزونمون لهاد ليكزيرسيس. يعني هذا شيء اخر. دابا نحاولوا نركزوا على ليكزيرسيس مزيان. عندي الكيستيون 1 شنو كيطلب لي؟ نمشيو له غير بشويه. قال لك دوني لي سوليسيون دو ليكواسيون دو شرودينغر انديبوندونت دو طون دون لي 3 ريجيون، يعني ريجيون 1 هي هذه، ريجيون 2 هي هذه، ريجيون 3 هي هذه. dans les 3 régions, et on déduire à partir des conditions aux limites, يعني conditions في هذه البوزيسيون و conditions في هذه البوزيسيون. يعني هنا اللي كيفرق لي 3 كيفرق لي هاد لي ريجيون. منين يقول لك conditions aux limites غاتسك تشوف البلاصه فين كيتفرقوا لي ريجيون. هاد الريجيون اللي هنا ما كتشبهش هاد الريجيون اللي هنا، وما كتشبه لهاد لي ريجيون، يعني بارسيمتري، يعني راه ميم ريزونمون، غير هادي راه في الكوتي نيجاتيف وهادي راه في الكوتي بوزيتيف. يعني شكون كيفصل الدو مع التروا؟ هو هاد الالتقاء هنايا. دونك هنا كنطبق الكونديسيون او ليميت. شكون كيفرق الان مع الدو؟ هي هاد النقطه هي فين، اللي هي موان ا سير 2. يعني في موان ا سير 2 ظهرت لي واحد البوتونسييل نيجاتيف واختفات عاود ا سير 2. دونك بدايه ديالها في الاختفاء ديالها تما كنطبق الكونديسيون او ليميت.
ولا يعني في البوزيسيون ديال لي سيباراسيون ديال دو ريجيون. هذه هي كما كنقولوا في لوبتيك لا سيرفاس دو سيباراسيون. مثلا عندي هكا طونط جايه هنا، وهذه لا سيرفاس دو سيباراسيون، يعني وحده كترونسمي وحده كتغفليشها. هذه كنسميوها لا سيرفاس دو سيباراسيون، يعني منها هذا الميليو 1 عنده ان 1، هذا الميليو 2 عنده ان 2. دونك الميليو 1 كيتغير يولي الميليو 2 فين كيتلاقاو في لا سيرفاس دو سيباراسيون. دونك كونديسيون او ليميت خصني نطبقهم سير لا سيرفاس دو سيباراسيون. كذلك هنايا، يعني هاد البلاصه راه ماشي بحال هاد البلاصه، لكن الالتقاء ما بين هاد البوزيسيون هو موان اسيرتو، كذلك ما بين دو و تروا. اسمو قالك يعني دابخي هاد لي كونديسيون او ليميت خصنا نحددو لي غولاسيون اونتر لي ديفيرونت كونستون دانتيغراسيون. اول حاجه خصنا نطلقو من الغولاسيون جينيرال ولا ليكواسيون جينيرال ديال شرودينغر، اللي شنو كتقول لك اش بسي يعني اكس ايغريك زد، نقدر نقولو لوطون ايغال او بسي اكس ايغريك زد تي. هذه هي ليكواسيون دو شرودينغر اون جينيرال ديبون دو طون. حنا عندنا اش ديالنا يعني بويسكو راني في ان سول ديريكسيون اللي هو اكس، دونك غادي تكتب لي موان اش بار او كاري سير دوزيام دي او كاري سير دي دو اكس او كاري. كون كنت عاد في الديريكسيون ايغريك نزيد دي، يعني نعمل هنايا هاد موان اش بار او كاري ونزيد بليس دي او كاري سير دي دو ايغريك او كاري بليس دي او كاري سير دي دو زد او كاري، ونغلق ونضرب في السي ديالي هنايا بليس لوبيراتور ديال البوتونسييل. مي بويسكو عندي اون سول ديريكسيون غادي تكون عندي هكا بليس، يعني بلا ما نضرب في بسي هنايا يعني ندير غير اش بليس في سويفون لاكس اكس. فوالا دونك نمشي نعوض هذه، غادي نلقى بلي ان ليكواسيون غادي ترجع لي اتونسيون عندي اون سول ديريكسيون يعني بسي دو اكس ايغريك زد تي يعني نو ديبوند با دو تي، غادي تعطيني في دو اكس، يعني راني غير في اون سول ديريكسيون. دونك ليكواسيون دو شرودينغر اون جينيرال كيفاش غادي تكتب لي؟ غادي تكتب لي نعوض اش هي هذه، دونك هي موان اش بار او كاري سير دوزيام دي او كاري سير دي دو اكس او كاري بليس في دو اكس، هادشي كله مضروب في سي دو اكس اللي هي في دو اكس ايكالا او في دو اكس. فوالا نرجع هادشي منا ونضرب لو تو فوا موان دوزيام سير اش بار او كاري. موان دوزيام سير اش بار او كاري هنايا الموان تمشي مع موان دوزيام تمشي مع دوزيام اش بار تمشي مع اش بار او كاري، تبقى لي دي او كاري سير دو دي اكس او كاري فوا في دو اكس. هادي دخلتها هنا، عاودني نضرب هنايا غيعطيني يعني نرجع هاد الاو هنايا غيعطيني موان دوزيام سور اش بار او كاري عامل دو في اكس موان او فوا سي دو اكس ايكالا زيرو. فوالا دونك غادي تعطيني هادي شنو غادي تعطيني اون جينيرال؟ غادي تعطيني دي او كاري سير دي دو اكس او كاري في دو اكس، غادي ندخل هاد الموان تعطيني بليس دوزيام سور اش بار او كاري او موان في دو اكس في دو اكس ايكالا زيرو. اون رومارك كو هاد ليكواسيون كتكتب لي على شكل دي او كاري سير دي دو اكس او كاري في دو اكس بليس كا او كاري في دو اكس ايكالا زيرو. هي ليكواسيون افيك كا او كاري هي هاد لو تيرم هاكا في. دونك كا او كاري اون جينيرال، كا او كاري اون جينيرال شحال لقيتها كتساوي لي؟ هي دوزيام
sur h bar au carré vecteur de E moins Vx. هذه en général. En général. Donc, dans la région 1 هنايا عندي لوندر راه جايه. دونك ها لوندر راه جايه غادي توصل هنا هذا ماتيريال. نحاول نديروها هنايا باش تبان لنا مزيان. عندي كما العاده قلنا 3 ماتيريو لا 3. هذا راه جاي من موال لانفيني، هذا راه ماشي حتى لبليس لانفيني. متفقين معايا؟ يعني هاد لو شيما حاولت نديرها بحال هاد الشكل. هاد الجهه يعني هادي راني في الريجيون 1، هنا راني في الريجيون 2، هنا راني في الريجيون 3. كما العاده قلنا لوند راها جايه غادي توصل هنا، غادي تلقى هاد لا سيرفاس قدامها ها هي، وعاود هنايا لا سيرفاس هنا. وركزوا معايا الله يجازيكم بخير. حنا في المره اللي فاتت شنو لقينا هنايا هاد لي غولاسيون لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هنايا لقيناهم ريال. هنا يعني في الان والطرو لقيناهم ريال، ولكن في الدو لقيناهم ايماجينير. هادوك اللي لقيناهم ريال علاش؟ لان او كانت نيجاتيف، مي هنايا عندنا او راها بوزيتيف. دونك بويسكو او بوزيتيف دونك لينيرجي ملي غادي تجي ها هي جات غادي تلقى هنا موان في زيرو. يعني او في هاد الحالة راها سيبيريور ا موان في زيرو. ماشي كي المرة فاتت كنا لقينا او أصغر من في زيرو، أصغر من في إكس. يعني المرة اللي فاتت ليكزيرسيس ملي عطاوه لنا لقينا بلي أن ماشي هنايا بليس يعني أكبر من في زيرو. الإنرجي اللي راه عندي المرة اللي فاتت عطاونا موان في زيرو او أصغر من الزيرو هاكا كعطاوها. مي هنايا الإنرجي اللي راها عندي أكبر من موان في زيرو نقول أكبر من موان في زيرو، أكبر من الزيرو. ما نقدروش بصح ما نقدروش نحكموا عليها واش أكبر من في زيرو ولا ما نقدروش. مي هاد الأو راها أكبر من الزيرو، هنايا كانت عطينا لنا أصغر من الزيرو. منين غادي تجي هنا غادي تلقى قدامها هاد البارير. دونك بويسكو غادي تلقى هاد البارير اللي هي هادي، وهنايا غادي تحاول تاكسيليرا قلنا ملي تهبط. يعني هاد الشيء راه كنت شرحته لكم. المهم ملي غادي توصل هنايا واحد لابارتي غادي تغيفليشا وواحد البارتي غادي دوز. علاش؟ لان هنا الانرجي اللي عطاوها لنا راها بوزيتيف، ولكن الانرجي راها بوزيتيف ولكن ما عرفناهاش كيفاش دايره مع في زيرو. واش راه اكبر من في زيرو ولا صغر من في زيرو ولا كتساوي في زيرو. يعني اون فالور ابسولي، فهمتوني ولا لا؟ يعني ماشي ديك النيجاتيف، ماشي ها. يعني في زيرو راها سيتين بوتونسييل سيتين انرجي، وهذه سيتين انرجي. دونك يعني الطاقه اللي غادي تخسرها على هذا الماتيريو، يعني هذا الماتيريو هو فين هذا البوتونسييل اللي عنده ما عرفناهاش كيفاش دايره مع الانرجي اللي جايه بها البارتيكل. يعني هنا الانرجي البارتيكل واحد البارتيه غادي تدوز من هاد لوند وواحد البارتيه غادي تغيفليشا. يعني كيفاش؟ يعني راني درت لكم السوليسيون اللي عندي، ديك السوليسيون اللي درت لكم في ليكزيرسيس 2 يعني نفسه. قلنا عندي دي او كاري سير دي دو اكس او كاري ديال في اكس باش نشرحو مزيان بليس كا او كاري في دو اكس ايكالا زيرو. هنا السوليسيون ديال هذه هي ار او كاري بليس كا او كاري ايكالا زيرو. يعني ار او كاري ايكالا موان كا او كاري. هاد الكا او كاري فلو كا 1 شحال عندي في زيرو ايكالا هذا شحال في اكس عندي ايكالا زيرو. يعني في الريجيون 1 غادي تعطيني هاد الكا او كاري ها هي فينا اللي هي دونك موان نعوضو كا او كاري بقيمتها هي 2 سور اش بار او كاري فوا او.
الاو كي دايره بوزيتيف، هاد لو تيرم بوزيتيف سيتادير هذا راه نيجاتيف. دونك بويسكو راه نيجاتيف يعني هذا شحال غادي يساوي لي، كنديرو الايماجينير. ما يقدرش يكون شي حاجه او كاري تساوي النيجاتيف في الريال، نو ما يمكنش. سيتادير هذا راه ايماجينير يعني هاد الموان راه هي اي او كاري فوا كا او كاري، ها هي فين، وهاد الموان هي اي او كاري. دونك ار او كاري هو اي او كاري، اي او كاري كا او كاري. دونك نديرو الراسين، دونك ار غادي تعطيني بليس او موان اي في الراسين دو كا او كاري هي كا. سيتادير هادي غادي يخرج منها ار ان اللي هو بليس اي كا، ويخرج منها ار دو يعني جوج حلول فيها البليس والموان هو موان اي كا كيما درنا المره اللي فاتت. دونك في لا ريجيون 1 لي سوليسيون في اكس غادي تكتبوا لي على الشكل A1. صبر نشوف لي كونستونط اللي واخدهم لكم في الكوريجي باش نديرو بحالهم في لا ريجيون 1. يعني غنسميها A1 بريم، ومسمي K1. هنا فين هنا غادي نسميوها K1 باش منين نجيو للريجيون 2 ما يختلفوناش. يعني هنا في الريجيون 2 ما نخليوش هذه غير كا باش نضيف هنا بالنسبه للريجيون 1 عندي K1. متفقين معايا؟ ومنين نجيب للريجيون 2 ندير K2 حيت K2 غادي تبقى لي في 0، غادي تبقى لي في اكس غادي نعوضها بموان في 0 يعني هنا غادي تولي بليس في 0. وهداك الشيء ما نخليش هنا كا باش ما يتخالطوليش. هنا كا تساوي غير موان دوزيام في او، وهنايا كا غادي تساوي لي دوزيام سير اش بار او كاري او بليس واحد لو تير. دونك هنا في هاد لا ريجيون غادي نسميوها كا 2 وهنا في هاد لا ريجيون غادي نسميوها كا 1 غير باش ما يختلفوليش وما يكلفونيش منين نجي نحسب. يعني في الحل اكسبونونسيال في الحل الاول يعني ها هما لي سوليسيون عطاني هنا ايماجينير. غادي يجي الطالب يقول لي علاش في ليكزيرسيس 2 خرجوا لي هادو ريال. هادوك علاش خرجوا ريال؟ حيت منين خرجنا هكا بحال هكا السيناريو خرجت لي هكا اي او كانت نيجاتيف مع الموان هاد الشيء ولا بوزيتيف. او كاري كيساوي شي حاجه بوزيتيف، هذا لوجيك يعني لي سوليسيون غادي يكونوا ريال. مي هنا في هذه الحاله نلعب لكم على او راها بوزيتيف ومع الموان غادي تولي نيجاتيف، وشي حاجه او كاري كتساوي النيجاتيف هذا ماشي لوجيك. دونك هاد لي سوليسيون خصهم يكونوا ايماجينير. دونك A1 اكسبونونسيال بليس R1 في x. R1 في x هي I K1 x بليس A1 بريم اكسبونونسيال موان R2 اللي هي موان I يعني R2 ماشي موان R2 يعني R2 x. R2 هي موان I K1 x. حيت حنا شنو كنديرو في السوليسيون؟ كنديرو السوليسيون في دو x كتساوي لي A1 اكسبونونسيال R1 x بليس A1 بريم اكسبونونسيال R2 x هكا اون جينيرال. ومن هادي غادي نلقاو هادي فوالا هادي في لا ريجيون 1. دونك في لا ريجيون 1 لقينا بارتي، لقينا اللوند كتكتب لي على دو بارتي. يعني هذا شنو كيعني؟ كيعني باللي ان لوند فيها لا بارتي انسيدون ولا بارتي يعني لا بارتي ترانسمي اللي غادي تمشي ولا بارتي اللي غادي ترجع اللي غادي نسميوها لا بارتي ريفليشي. متفقين معايا؟ يعني لا بارتي ريفليشي هي هادي يعني في النيجاتيف. دونك هادي غادي نقولوا لها غوتور، هادي غادي تكون غوتور. هادي الي هادي اللي غادي تزيد تكمل الطريق، يعني فين تكمل الطريق هي اللي غادي تدخل لا ريجيون 2. دونك ملي غادي تدخل لا ريجيون 2 صافي هي غادي تمشى غادي تلقى عاود هنا توصل، غادي تلقى
واحد البارير. هاد البارير واحد البارتيه غادي تغيفليشا وواحد البارتيه غادي تدوز، وهذه اللي غادي تدوز يعني في لا ريجيون 3 غادي تبقى تمشى في التروا في التروا في التروا. واش كاين اللي يردها؟ واش كاين اللي يرجعها؟ يعني بارتي دوز ما بقاش لي بارير، البارير ساليناهم كاينين غير جوج. دونك هاد البارتي اللي دوز صافي غادي تزيد تكمل المسار ديالها حتى لبليس لانفيني. دونك السوليسيون اللي غادي نلقاه هنا ما غاديش نلقاه فيه بحال بي 3 بي 1 بليس بي 3 نو، ما غاديش نلقاها تكتب لي على جوج دو زيكواسيون. ما غاديش نلقاها تكتب لي على بارتي ريفليشي غادي نلقاوها ايكالا زيرو حيت ما كاينش اللي يرجعها. دو بارير، هذه البارير نتاع هادي غادي ترجع لي هذه اللي راه جايه منا تخلي حاجه تفوت، والبارير عاود هاد البارير مسؤول على هذه اللي غادي تجي منا غادي ترجع واحد شويه وتخلي هذه تفوت. اما هنا منين غادي دوز هذه ما كاينش اللي يوقفها. اتونسيون دونك هنايا لا بارتي ريفليشي في هاد لا ريجيون ايكالا زيرو غادي نوصلوها. دونك الا مشينا لا ريجيون 2 هادي راني في ريجيون 1 دونك هادي في 1. الا مشينا ل 2 بالنسبه لا ريجيون 2 مشينا لا ريجيون 2 غادي نلقاو كا 2 او كاري كتساوي لي 2 اش بار او كاري او و في اكس شحال كتساوي لي هي موان في زيرو، مع الموان غادي تولي بليس في زيرو. متفقين معايا؟ وانا عندي دي او كاري سير دي دو اكس او كاري في دو اكس بليس كا او كاري في دو اكس ايكالا زيرو. دونك هنايا ار او كاري بليس كا او كاري ايكالا زيرو. دونك كي شحال تكافئ لي هادي ار ايكالا موان كا او كاري. موان كا او كاري يعني موان كا 2. هنا راني في كا 2 وهنا راني في كا 2 اللي هي موان شحال موان 2 سور اش بار او كاري او بليس في زيرو. هاد لو تيرم هو فين بوزيتيف حيت في زيرو راه بوزيتيف و او بوزيتيف، دونك هاد لو تيرم راه نيجاتيف. دونك هنا غادي تعطيني دي سوليسيون ايماجينير نفس السيناريو. دونك نزيدو نكملو يعني في 2 غادي تعطيني نفس السيناريو نفس الحل اللي درنا دابا. غادي تعطينا اسمو نوضعو لها هي لي كونستونط ديالها A2 اكسبونونسيال R1 اللي هي بليس I ولكن هنا نديرو K2 X بليس A2 بريم اكسبونونسيال موان I K2 X. ميم ريزونمون غادي نلقاو حتى بالنسبة لفي 3 غادي نلقاو في 3 اتونسيون في 3 هنا في 3 غادي نلقاو في زيرو ايكالا زيرو ياك في 3 في لا ريجيون 3 في لا ريجيون 3 اسمو قلنا في ايكالا زيرو هذا في زيرو ايكالا زيرو. دونك غادي نكون هذا الحل نفسه ديال هذا الحل مي لي كونستونط دانتيغراسيون غادي يكونوا ديفيرونت. دونك في 3 غادي نجيو نكتبوها اون جينيرال هي A3 اكسبونونسيال اي. هنا غادي تكون عندي اي كا 1 الا مشات في زيرو غادي نطيحو في هاد لو تيرم. الا مشات هادي لزيرو تسمى غادي تبقى لي موان 2 سير اش بار او كاري فوا او اللي هي هادي اللي هي كا 1. متفقين معايا؟ كا 1 دونك هنايا غادي تكون عندي اي كا 1 اكس بليس A3 بريم اكسبونونسيال موان اي كا 1 اكس. وحنا سمو قلنا باللي يعني لا بارتي ريفليشي خصها تكون تساوي زيرو. لا بارتي ريفليشي تكون تساوي زيرو هادي ايكالا زيرو سيتادير منا غادي نجبدو A3 ايكالا زيرو. علاش قلنا ايكالا زيرو؟ قلنا ما كاينش شي حاجه ما كاينش شي بارير بحال هادو اللي غادي ترجع لي لوند. هادي اللي فاتت صافي ما كاينش اللي يوقفها هي اللي غادي تستمر وهي هادي. متفقين معايا؟ دونك
نحاول نلخص هاد لي سوليسيون اللي لقيتهم. في 1 de x égale a1 exponentielle i k1x plus a1 prime exponentielle moins i k1x. Phi 2 de x égale a2 exponentielle i k2x plus a2 prime exponentielle moins i k2x. Ou fait 3 x égale a3 exponentielle i k1x. Voilà. هما les solutions de l'équation de Schrödinger في 3 ريجيون. اسمو قالنا موراها قال لك حدد لي كونستون دانتيغراسيون. دابا حنا جاوبنا على البارتيه الاولى، دابا بقى لنا لي كونستون دانتيغراسيون. لي كونستون دانتيغراسيون شحال عندي؟ واحد، عندي 1 2 3 4 5، وانا عندي 1 2 3، عندي 3 ايكواسيون وعندي 5 انكوني. دونك خصني يعني nous avons là on a besoin à deux équations باش نكملو، باش يكون عندي 5 عاد باش نقدر نحل هاد لو سيستيم، ولا على الاقل ندبر 4 ايكواسيون باش نلقى هاد لي 5 انكوني en fonction يعني 4 انكوني en fonction de l'autre. هاكا عندي الكونديسيون aux limites. Condition aux limites. يعني aux limites يعني في moins a sur 2 و في a sur 2. متفقين معايا؟ هما الجوج اللي عندي غير في moins a sur 2 و a sur 2. دونك إلا مشينا في moins a sur 2 يعني في moins a sur 2. نبداو في moins a sur 2 في 3 نبداو ب a moins a sur 2. moins a sur 2 يعني في a sur 2 ساهلة على moins a sur 2 ولكن معليش. moins a sur 2 moins a sur 2 غادي تعطيني لا كونتينيتي يعني في 1 en a sur 2 égale à phi 2 moins a sur 2. يعني a1 exponentielle moins i k1 a sur 2 plus a1 prime exponentielle هاد الموان يعني راني نضرب في الموان ديريكت، راني نعوض مع الموان اللي راه هنا تولي بليس i k1 a sur 2 égale a2 exponentielle i k2 moins a sur 2 plus a2 prime exponentielle i k2 a2 sur 2. متفقين معايا؟ هذه بالنسبة للأولى تمشي. دونك هاني خرجتها، بقات لي عاود في 1 بريم au moins a sur 2 égale في 2 بريم au moins a sur 2. هذه شنو كتكافئ لي؟ الديريفي ديال هذه بارابور ا اكس غتعطيني موان يعني مع البليس يعني بليس اي كا 1 يعني كانت بليس في الاول، ها هي فينا بليس الديريفي ديالها تولي اي كا 1 ا 1 اكسبونونسيال موان اي كا 1 ا سير 2 moins i k1 a1 prime exponentielle i k1 a sur 2 égale
موان يعني بليس ماشي موان اي كا دو ا دو اكسبونونسيال موان اي كا دو ا دو سير دو موان i k2 a2 prime exponentielle ik2 a2 sur 2. Voilà, عندي deux équations. Donc هاد deux équations منهم غادي نحاول نخرج حاجة en fonction de حاجة، يعني غير من بين هاد لي غولاسيون نحاول نخرج. يعني دابا عندي هادي كتساوي هادي وعندي هادي كتساوي هادي. نحاول نلخصهم هنايا باش يبانو ليا. اسمو عندي A1 exponentielle moins I K1 A sur 2 اللي لقيتها هي هذه بليس A1 prime exponentielle I K1 A sur 2 égale A2 exponentielle moins IK2 A sur 2 plus A2 prime exponentielle IK2 A sur 2. الزوجة هي IK1 A1 exponentielle moins IK1 A sur 2 moins IK1 A1 prime exponentielle IK1 A sur 2 égale IK2 A2 exponentielle moins IK2 A2 sur 2 moins IK2 A2 prime exponentielle IK2 A sur 2. Voilà. هنا عندي دو سيستم. عندي سيستم يعني ا دو ايكواسيون. هنا يعني لاحظتوا A1 ها A1 اكسبونونسيال موان IK1 A sur 2. نحاول نيجليجي A1 ولا A1 بريم. نيجليجيو A1 بريم. يعني فاش خصني نضرب هنا؟ خصني نضرب هاد ليكواسيون في موان IK1. دونك شحال غادي تساوي لي ونجمع هادي مع هادي. دونك هادي غادي نضربها في موان IK1 هاد ليكواسيون ونجمع. يعني موان IK1 هنا موان IK1 وعندي هادو بحال يعني غادي تعطيني هادي زائد هادي. يعني الا ضربت هادي في موان IK1 لا نضرب بليس IK1 بليس باش هادي تمشي مع هادي نضرب بليس IK1. دونك IK1 زائد IK1 غادي تعطيني جوج IK1 A1 exponentielle moins IK1 A sur 2. هنا هادي زائد هادي تعطيني الزيرو. هادي زائد هادي غادي تعطيني زوج IK2 لا ماشي جوج. هنا IK2 وهنا ضربنا في IK1 يعني غادي تعطيني IK2 زائد IK1 عامل ل A2 exponentielle moins IK2 A sur 2. هنا غادي تعطيني بليس IK1 مع هادي موان IK2 في A2 بريم exponentielle IK2 A sur 2. متفقين معايا؟ نقسم يعني كلش على شوف هاد بعدا هاد الإي مشات مع هاد الإي مشات مع هاد الإي مشات مع هاد الإي مشات مع هاد الإي حيت هاد الإي غادي نعمل بها وهنا نعمل بها وهنا راه معملة مشات.
دونك غادي نقسم على جوج كا ان ونضرب ونقسم على حتى اكسبونونسيال. يعني الاكسبونونسيال ملي غادي نقسم عليها غادي تجي الموان، ملي نطلع تولي بليس، ملي نطلع حنا تولي بليس. يعني اسمها غادي تعطيني هادي A1 ايكال K2 بليس K1 divisé par 2K1 A2 exponentiel يعني بليس I غادي تعطيني I نعملو ب I K1 moins K2 A sur 2 plus K1 moins K2 divisé par زوج K1 exponentiel هنايا بليس بليس غادي تعطيني بليس I K1 زائد K2 A sur 2. فوالا هذه هي A1. وإلا بغيت يعني نخرج A1 بريم اون فونكسيون ديال هذه، خصني نحيد A. باش نحيد A غادي نضرب هنا في موان إي K1، نضرب في موان إي K1. موان إي K1 نضربها في هذه زائد هذه مشات للزيرو، وموان إي K1 في هذه زائد هذه، موان مع الموان غادي تعطيني موان 2. دونك هذه وهذه حالة. يعني دونك هنايا راني دوزيام كا يعني نملتيبليي الأولى، غادي نملتيبليي الأولى في موان إي K1. هنا ملتيبليينا بليس إي K1. متفقين معايا؟ ملتيبليينا في إي K1 هنايا في موان إي K1. موان إي K1 ملتيبليينا الأولى ليكواسيون الأولى. دونك موان إي K1 منين نملتيبليها هادي مع هادي مشات للزيرو، الموان مع الموان غادي تولي لي موان 2. موان 2 إي K1 A1 بريم اكسبونونسيال إي K1 A sur 2. يعني بلا ما نبقى نطلع الورقة ونهبط، يعني ليكواسيون راه قدامكم. غتعطيني إي K2 moins I K1 A2 exponentielle moins I K2 A sur 2. غادي تعطيني عاود موان نعملو بها I K2 plus I K1 A2 prime exponentielle I K2 A sur 2. نقسمو هاد الإي باش تعاود مع هاد الإي مع هاد الإي مع هاد الإي مع هاد الإي، ونقسمو على موان زوج إي K1 والإكسبونونسيال. يعني غادي تعطيني A1 بريم إيكال الموان تقلب هادو، يعني تولي K1 موان K2 ديفيزي بار K1 A2 اكسبونونسيال. ملي تولي غادي نعملو بالموان إي K2 بليس K1 A sur 2 بليس ملي نقسمو الموان مع هاد الموان مشات غادي تولي لي بليس K2 بليس K1 ديفيزي بار هنايا ديفيزي بار 2 K1 هنا 2 K1 exponentiel I K2 moins K1 في A sur 2. فوالا هي A1 بريم. دونك هاني خرجت A1 بريم و A2 A1 بريم و A1 en fonction de A2 A2 بريم. هنا نسيت A2 بريم وحتى هنا نسيتها A2 بريم. متفقين معايا؟
هادشي واش راه باين. فوالا دونك يبان لي واضح. A2 بريم. دونك هاني خرجت A1 A2 A1 بريم و A1. نحاول نوقف هنايا باش ما نطولش في الفيديو ونزيدو نكملو. صافي، تحياتي.